طبعا اليوم رحبونا بالقهوة جديدة لورين، قهوة بالبيجو لايف، ما شاء الله قهوة على مستوى، يعني تنيم بدون ما اي احد يحس بيها. بالعافية عليك لورين. انا بس اريد اعرف شغلة واحدة بس، يعني هذا ال tape اللي حطته شنو؟ شريط لاصق على وجهك، انه tape اسود يعني tape. على نفسك يعني انا ويا نفسي شلون؟ يعني شلون اكض نفسي كله دعم خالي، مليانة دعم خالي، يوميا ينزل دعم. سوني، خالي. بيع السبير. دق دعم، ورا ما يخلص الدعم تروح للسناب، والله اللي يعلم ايش جاي يصير بالسناب. بس السبير انه كاتبه على السيارة جمهورية السادة. حلو، روح ما بيجيب العيد، جيب العيد يلا. تموت على واحد يجيب بي عيد. اليوم اجيب بيك عيد، اليوم انزلك بقناة اليوتيوب، اعوكم تتفرجون على هاي القهوة. السادة عمي. تشبعون من شوفتها حتى اني اما استمتع وياكم. للعلم هاي القهوة ترى تنيم، يعني من الوشم البصدر والتقيس. شو عجب؟ بيك شبابل. جاب عادي. يلا ان شاء الله استمتعتوا ويا هاي القهوة الأصلية والجواج اللي يمها. طبعا هذا الجواج اللي يمها هم عنده أيضا مقاطع قاعدة يتمرقص، بس ما راح أنزله. وهاي القهوة موجودة لها مقطع فيديو قاعد تستعرض بجسمها الواحد، وهذا الواحد صورها ونشرها. ايش قد قهوة انتي؟ ايش قد قهوة انتي؟ هسه نيمي هاي الشباب كلها معتازة يعني، بس مو تنيمين ويا واحد مو ثقة. يا قهوة يا قهوة انتي. عجب. عن شنو؟ مع الغلط اللي بالبيت.